يا صباح الخير علينا وعليكم طفيلات، ومرحبتي بكم عندي في القناة. نتمنى الطفيلات عنكم تشجعوني بلايكاتكم الزينين وتعاليقكم الزينة. هون الطفيلات انا وعيت بكري، هذا راه ماشي 5 والله مع الفجر هكاك. وعيت صراحة وصليت الفجر ورشقت لي على دوش. صراحة منين نكون كيعود مزاجي سبحان الله متغير والله شي كندوش هذاك الوقت، سبحان الله كتبدل نفسيتي. وكان عندها شوي من الملح في الماء، صافي سبحان الله كنجذب طاقتي لهذاك سبحان الله النهار، كتعود طاقة زوينة الطفيلات. صافي هون كتشوفوا راه عيني نشترك معكم المسائل اللي كنعدل في الدوش. هذاك المقشر الاصفر زوين للبشره، هذاك الوجه، وهذاك les shampoings الاخضر، وهذه كنعدلها على حساب الدورة الدموية ديال وجهي، ومنشف، وحتى العطر مالي. هذا الشيء كامل طفيلات كنوجدو سابق لنمرق من الدوش. صافي هون راني مرقت اللي ندهن راسي بالسيروم، ولهي نجبد هذه مالي ديال العناية اللي نعدل السيك البيطان، واللي نعدل هذا المرطب ديال اولاي البشرة زوين صراحة، واللي نحيد مالي الزغب من وجهي الطفيلات. لين نعتني اليوم صراحة ومن فم صافي. لين نمشي صراحة للكوزينه، لين نعجن عن الوليدة صراحة. غير راني شي نقول لكم شوفوا تكب لي هون الدقيق ومشالي في المقطع صراحة ما قلعتو. صافي هون لين نخلط العجينة ونخليها ترتاح. لين نمشي الطفيلات نوجد فطوري معاكم وراكم معايا. لين نوجد لين نفطر صراحة بالقهوة. هون رمزال بكري لا صراحة حسيت عني جيعانه شوي، راكم عارفين دوشت بكري ودي الشي داك علاه. صافي مثلا سبحان الله حكمني الرقاد، قلت نعجن عن الوليدة ونخليها تستراح، راكم عارفين يعني ما نقدر على العجينة غير. المهم قلت انا ما فيها باس، مرة الا عجنت عند الدار ما هي مشكلة. صافي وني بكم. هون خلطت القهوة ولين نخليها ترتاح مع الحليب شي 5 دقائق هكاك، تم عدلوا الطريقة الطفيلات وردوا عليا. صافي وني بكم. هون نستمتع صراحة بنهاري. يلا كيطلع النهار الطفيلات، ما كرهت يعود عندي شي بالكون ولا سطاح ولا شي بلد في مثلا جلسه ولا شي نتمنى نفطر فيه ونشوف اشراقه الصباح. الجو بكري طفيلات راهو كيعود ما هو معقول، كيعطينا واحد الطاقة ايجابية صراحة. بكري كان سبحان الله كتغير النفسية. صافي وني بكم. هون راكم معايا كتشوفوا. صافي لين عمرو اتاي وعاوه الدار، ودا لي عمرو اتاي راهم كيفطروا. يلا الشمس كتطلع الطفيلات، ما تدو عليك المانطه صراحة راهي اسمو هذا معدلتها بلاصة هذاك الفراش الاحمر. صافي هون الطفيلات فطرنا وكل شيء. مشيت انا عند خالتي صراحة باغا نتغدى معاها، توحشت صراحة التريكه وداكشي، وقلت نمشي نفوت معاها شي. صافي وني بكم. هون مسكينه كبرت بيا الصراحة، كندير لها المرقه، ومنين جيت انا زادت الزعلوك وكلشي، بخرتني وكلشي. قلت لها تعالي نمشوا للغراد نفوتو شي. صافي وني بكم. هون تكلمت مع الخو وقلت له تعالى لحقنا والله، جيب لنا الواتساب باش نمشوا. صراحة مولا خيمتها كان مسافر وداك علاه. صافي وني بكم. هون جانا الخو مسكين وليدينا الغراد. صراحة ما لنا مبرمجين ولا شي طفيلات، لو كنا معولين لا نعدلو كيكات ولا نعدلو شي. بيني وبينكم صراحة ملي كنعود مارقه ولا شي ما كنبغي نعدل شي من الدار، نختار نشري شي على برا وصافي. والله نشري مهم ابسط شي اللي متوفر، يعني ندي معايا لا الزريق والتمر، غير ما نتشقب على المرقه والله عني مثلا لابد لي نعدل شي كاني نمشي. ما نعرف كنحس بالتعب شوي، ما كنحس عني استمتعت بهيك المرقه. وتوفق الهدوء وخالق اللي يبغي يدي معاه من الدار. صراحة اكل الدار صحي وكل شيء. يا غير شنو نقول لكم انا بعد ما بالنسبة للطفيلات اللي كيقولوا لك صحي، شوفوا المسائل كاملة اللي عندنا درك نعدلو، عندنا ناكلو، عندنا نشربو، ما تلا خالق شي صحي. واخا تشريه من الزنقة واخا تعدليه في الدار، يعني غير الله يهدي وصافي. والله لا ان شاء الله لا وجا حد شي شيء. صافي هون راعينا لحقنا الغراد وعمرنا تاي، شرينا هول الكيكات من المخبزه وصافي. وحكمت لهم انا هذا البلاطو ديال الحلوى، نتمنى انه يعجبهم صراحة للتركه والخاله وداكشي. حكمنا المسمن هون وكرواسه. مهم ما دينا معنا serviettes لا شي، داكشي طبيعي. هون طفيلات رانا طلعنا شهر الغراد، وكتشوفوا لبست النيله. حطينا المشروب مولي، شي بسيط وصافي، الحليب والعصير رايبين. المهم عطينا داكشي عادي وصافي. وتوف هون كنستمتعوا بالمناظر الزينة ولين نروحوا الطفيلات. هذا عاد المروح. هون رحنا صراحة، جيت للدار شنو نقول لكم، درك 10 محقا هكاك. صافي حسيت بالكريس بيا، راكم عارفين، دوشت بكري وداكشي. صافي قلت حنفيض شي من الحليب وحب رشاد يدفيني شوي، كان نهار جالس شوي. صافي ولين نتفرج في واحد الفيلم زين عندي، هذا دائما كنتفرج فيه، ريو سكينة. وتوف هون ليكون الفيديو سهلة. ما تنسوني من تعليقاتكم الزينة ومن لايكاتكم الزينين، ووني بكم الى فيديو قادم ان شاء الله، ومرحبتي وسهلا.